شوف ولد الناس، انا نعطيك نصيحة اللي غادي تنفعك، ما عندي ما نبيع لك وما عندك ما تشري عندي، اقسم بالله العظيم وما تغامر في شي حوايج جدادين، تتبقى فالصو ما دير والو، لان غامر او غادر. كيفاش غتغامر؟ اي غامر او غتعلم حاجة جديدة، استثمر في شي حاجة جديدة، سافر لمدينة جديدة، قرا علم جديد، غامر في شي حاجة جديدة. بركة من الخوف والتردد والشك اللي سميتو انا ثلاثي الموت. بركة من الخوف والتردد والشك. حتى لاش؟ شحال بقى لك تعيش؟ فين وصلتي بهذا العمر ديالك؟ شحال في عمرك دابا؟ طرح السؤال على راسك، شحال في عمرك دابا وشنو حققتي؟ كتقارن العمر ديالك بالنتائج، واش انت راضي على هاد النتائج هادو؟ وشوف كاين عقليات ونفسيات الضعيف، المؤمن الضعيف. ان الله بعدا يحب المؤمن القوي عن المؤمن الضعيف، شي طبيعة الحال. الا كنتي مؤمن وعندك الفلوس افضل من مؤمن وما عندكش الفلوس. مؤمن عنده الفلوس يقدر يعاون الارامل، يقدر يعاون اليتامى، يقدر يبني الخيريات، يبني الابار، يساهم، يعاون الوطن ديالو، يساهم في البلاد، في التنمية، في الخير، في كلشي. مؤمن ضعيف ديما خصو هو اللي يساهم معاه. وديك النفسية ديال المنهزم راه ما عندناش شي جائزة، ما عندناش شي جائزة كنعطيوها للضحايا، لا، الجائزة ديما كتعطى للابطال. انا الظروف، انا دارولي، انا المغرب، انا الملك، انا رئيس الحكومة دار ليا. اودي اودي فيق، بركة ما تربط الفشل ديالك على الناس، بارك كذب عليك انا. واقسم لك بالله العظيم، نعطيك مثال، الا غير انت اللي فيك ال défaut كتربط الفشل ديالك بالناس اخرين، حيت المحيط ديالك الناس اللي كتجلس معاهم فاشلين كيعطيوك هاد الافكار. اما شغلي حتى في شي واحد، انا والله سبحانه وتعالى غادي نبني المشروع ديالي. نعطيكم واحد المثال، نهار بغيت ندير الشركة ديالي، انا والله ما فكرت لا في الملك الله يعاونه والله ينصرو، ما فكرت لا في اخنوش، لا في بن كيران، لا في العثماني، لا في الواقع، لا في البطالة، لا في البرلمان، لا في المفسدين، لا والو. نط مشيت اخويا جمعت شوية الفلوس، كنت خدام في واحد ال supermarché في الاول، جمعت واحد البركة، مشيت كريت، عطيت لل comptable صوب لي الشركة، بديت كنطبع les cartes visite، كندور عند الناس هاك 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 هاك، شديت هاد الخدمة الاولى، هاد الخدمة الثانية، تعلمت. الدولة منعتني، جات دات لي شي حاجة، جات حقراتني. بالعكس الدولة موفره لي الامان، موفره لي كلشي، انا اللي خصني نبادر. راه الناس جالسين كينزلوا على امهم التصوير باغ باغ في العالم، والقتاله كيقتلوا مال الحرام. انت راه عندك الامان اصاحبي، انت غير بدع الخلق والابداع، صافي. اللهم يسر. عطيتك هذا المثال ديالي حيت انا وياك ولاد الشعب، كنفهمك وكتفهمني. راه ما كاينش اللي غادي يعتقك، والله كان ما تنوض تجري على راسك راه ما كاينش اللي غادي يعتقك. نوض اخويا دير شي مبادرة كما بغات تكون. على هاد الدراري دابا اللي كاينين في درب عمر كتلقاهم غير شباب، سواسة وكازاوا وكلشي. بحال دابا سوس جاي من إيمين تانوت، من جبل إيمين تانوت، طلع حتى لكازا، ها المغامرة. تعلم عند شي واحد، مشى كرا واحد كراج وصاحبو.